أهلا وسهلا بكم أعزائي مشاهدينا مرة أخرى، ونرحب بضيفنا هنا في الاستديو الأستاذ سالم الشويمان المحلل الفني في الأسواق المالية. أهلا وسهلا بك. أهلا ومرحبا بكم وبالمشاهدين والمستمعين الكرام. أستاذ سالم، يعني في أول جلسة يعني السوق يواصل ارتفاعاته بعد توقف الإجازة عيد الأضحى المبارك. إلى أين يتجه السوق وأي المستويات التي يجب الآن مراقبتها؟ بسم الله الرحمن الرحيم. أجدها فرصة أن أبارك وأهني والدي خادم الحرمين الشريفين وولي عهده الأمين وأفراد الشعب السعودي وكذلك جنودنا البواسل من شاركوا في الحج أو على الحدود. أبارك لهم وأهنيهم بعيد الأضحى المبارك وأقول لهم كل عام وأنتم بخير. نبدأ في تحليل المؤشر العام. الملاحظ على أن المؤشر العام لا يزال في موجة صاعدة رابعة، هدفها 7365 إن شاء الله في المستقبل، نظرا لأن أغلب من يحرك السوق هو عبارة عن شركات قيادية. احنا الآن نتمنى أن نحقق إن شاء الله الأيام القادمة 7365 باختراقها، احتمالا نشاهد القمة 7586، التراجع جني أرباح حتى 7210 7181. الأمور إلى الآن جيدة، إلا أنه يعيب على السوق اليوم ضعف السيولة. نعم، طيب يعني هناك تباطؤ في ارتفاع المتوسطات الفنية للسوق، يعني هل يقلل هذا من احتمالية خروج السوق يعني من المناطق العرضي الذي يتداول فيه منذ أكثر يعني من شهرين؟ لا يزال السوق من فترة طويلة بعدما حققنا القمة 7586 ودخلنا في عملية جني أرباح صحية جدا، بدأنا نسير في مسار أفقي. حققنا فيه القمة رقم 1 عند 7181 وكون عندنا علاقة على 7081، فبدأنا نصعد. الصعود هذا ضعيف، إلا أنه المطمئن ما بين المضاربة وما بين دعم السوق من شركات قيادية. لذلك لم نشاهد صعود قوي لاختراق القمة ولم نشاهد خروج وضعف في السيولة. اليوم شاهدنا ضعف السيولة ونتمنى أن يكون، لأنه أول يوم من التداول. هناك من هو خارج مثلا المملكة وهناك من هو بعيد عن الشاشة اليوم. إن شاء الله اعتبارا من 19-12 الأسبوع القادم بعد عودة الموظفين إلى أعمالهم والمعلمين إلى مدارسهم يكون هناك استقرار معين، ومن ثم نشاهد السيولة الداخلة. كذلك من الأشياء اللي ممكن أنها تخرج السوق من المسار العرضي الإعلان الإيجابي من فوتسي عندما أعلنت أنه في إن شاء الله قد يكون في نهاية الشهر 29 سبتمبر توقع إدراج، هو عبارة عن توقع إدراج للسوق الثانوي للأسواق الناشئة لفوتسي. ولذلك لعل وعسى إن شاء الله أن يحفز هذا الخبر السوق ويخرج من مساره العرضي ويخترق قمته 7365. نعم، سوف يكون لنا يعني حديث حول هذه النقطة. يعني تفسير تباطؤ وضعف بعض القيادات، يعني الأسهم القيادية في السوق، يعني مثلا كسهم سابك مثلا، وعدم مساهمته في الارتفاعات الأخيرة. الملاحظ على السوق من فترة طويلة ضعف السيولة، ولذلك هناك من يستخدم بعض الأسهم القيادية. شاهدنا سابك والراجحي والاتصالات السعودية وجبل عمر وبعض البنوك لإيقاف نزول المؤشر وكسر 7000، فلاحظناه ارتد من 7058. هذه عبارة عن أسهم تسمى بالأسهم الدفاعية. لا سمح الله عندما يكون هناك ضعف في مسارات السوق وكساد، يكون هناك استخدام الأسهم الدفاعية حتى لا يتراجع المؤشر. نستأذنك أستاذ سالم فقط في فاصل قصير وبعده سوف نواصل. فاصل قصير أعزائي المشاهدين وبعده سوف نواصل، كونوا معنا.
اهلا وسهلا بكم اعزائي مشاهدينا مره اخرى، ونرحب بضيفنا هنا في الاستديو مره اخرى الاستاذ سالم الشويمان المحلل الفني في الاسواق الماليه. اهلا وسهلا بك. اهلا ومرحبا بكم. كان سؤالي قبل الفاصل يعني تفسيرك لتباطؤ وضعف اداء بعض الاسهم القياديه كسهم سابك مثلا، وعدم مساهمته ايضا في الارتفاعات الاخيره التي حدثت. بسم الله الرحمن الرحيم. سهم سابك الملاحظ على أن لدينا في السوق أسهم دفاعية وهي تحاول وقف المؤشر عن النزول. لاحظنا سابك والراجحي والاتصالات السعودية وجبل عمر والبنوك كانت تقف أن لا يكسر المؤشر 7000 ويتم التداول دون حتى لا ندخل في موجة أو في تصحيح لهذا المسار. فلاحظنا أن سابك تماسكت على 99 فترة طويلة جدا وحتى الآن. كذلك الراجحي وصل إلى 61 ريال ونصف وتماسك، واليوم نشاهد 67 ريال 67.70. كذلك جبل عمر أعلن عن أخبار جيدة. لذلك نلاحظ أن الأسهم الدفاعية في حالة ضعف السوق والكساد أنها تبقى متماسكة حتى لا يتأثر المؤشر ويتم المضاربة على أسهم مضاربية، ومن ثم الاستفادة من الربح وإن قل كمضاربة، لأنها تنشط هذه الأسهم غالبا من الربع الثالث والربع الرابع نظرا لقرب إعلانات أرباح نهاية العام. هي فقط توضع حتى لا يتراجع المؤشر وينجرف السوق معه، ثم ندخل في عملية تصحيح نسير في مسار أفقي. هناك من يرى في حالة تراجعها قليلا للشراء والتجميع لأنه قطف الثمار في نهاية العام، فتعتبر تراجعها في هذه الأوقات لمن يمتلكون كميات كبيرة ومتعلقين بأسعار عالية، مع مراقبة الوضع السياسي والاقتصادي المحيط، أنها في حالة تراجعها فرصة جيدة للشراء والتجميع، وفي حالة صعودها يتم تصريف جزء منها في هذه الفترة حتى نهاية إن شاء الله أرباح الربع الثالث، ومن ثم سوف نشاهد إذا في الربع الثالث نمو، وأظهرت هي خاصة هالقياديات هذه تظهر نمو في أرباح الربع الأول، ويكون انتهى فيها توزيع الأرباح للعام التي قبله، ومن ثم تضعف ويتم شراؤها وتجميعها مع أي خبر سلبي، ومن ثم إكمال الصعود نهاية العام. سوف نشاهد فيها دعم للمؤشر وتسجيل قمة جديدة إن شاء الله في المؤشر، ما لم يكون هناك أي خبر سياسي أو اقتصادي ضاغط على السوق مثل الأحداث اللي نشاهدها بين الكوريتين والصين وغيره. إن شاء الله أن نشوف السوق يخترق قمته ونشاهد أرقام جيدة. طيب هناك يعني تزامن بين ميل الأسهم البتروكيماويات للاستقرار وبين أيضا البيانات العالمية بخصوص يعني تباطؤ معدلات التصنيع في الصين والدول الآسيوية. هل تتوقع أن نرى تأثير لنتائج البتروكيماويات يعني في الجزء أو في الربع الثالث على هذا الأساس؟ استقرار أسعار النفط ما بين 45 إلى 52 للنايمكس والبرنت وصوله إلى 54 جدير بنا أن نقول أن قطاع البتروكيماويات لا يزال جيد وسوف يحقق معدل أرباح جيدة في الربع الثالث كما حقق أرباح جيدة في الربع الأول والثاني. لذلك قد يكون مناطق التصريف التي تستخدمها شركاتنا البتروكيماويات قد يكون في القارة الأفريقية، قد يكون في الهندية، قد يكون في الصينية، قد يكون عالمي التوزيع. لذلك قد لا تتأثر نظرا لأن المنتجات لديها بعضها يعتبر متميز وأسعار الطن لا تزال عالية. ليس شرطا انخفاض أسعار النفط أن تتأثر جميع شركات البتروكيماويات لأنها لا تصنع منتج واحد، بعضها متعدد المنتجات. قد تكون مقاربة أو نمو كما شاهدنا في شركة كيان والمتقدمة وغيرها من شركات البتروكيماويات، قد يكون لديها نمو لو 3% 4%. كل هذا مطمئن أن قطاع البتروكيماويات نظرا لتماسك أسعار النفط قد تحقق أرقام جيدة، والتراجع فيها في هذا الربع
بعد إعلانات الربع الثالث قد تكون فرصة جيدة للشراء والتجميع. طيب يعني البعض أستاذ سالم يعني يعتبر أن أسعار بعض شركات البتروكيماويات ومنها سابك أيضا غير عادلة بالنسبة وعلى أساس مكررات الأرباح، وأيضا يعتبرونها متضخمة على أساس نسبة الأرباح الموزعة بالنسبة للقيمة السوقية. إلى أي مدى يعتبر هذا الكلام صحيح أو هذا الرأي؟ دائما أحيانا يؤخذ أن سابك ليس لديها تطور أو ليس لديها منتجات ومصانع جديدة، يعني يقاس على الفترة الماضية أن مصانعها فقط هكذا. سابك افتتحت مصانع قبل 6 شهور، منها مصنع المطاط والميثاكريليت، يجب أن نأخذها بعين الاعتبار. ليس أن ارتفاع السعر السوقي 99 قد يكون مبالغ فيه، أرباحها 8 مليارات و900 وربحية السهم 2.98 هللة. هذا يعطينا أن سابك ربحت في النصف الأول في حدود 3 ريال، وقد تربح في النصف الثاني حدود 3 ريال 6 ريالات على شركة عملاقة مثل سابك. ممكن أن تعطي مناح قيمتها الدفترية 53 ريال، تعتبر عملاق الصناعات البتروكيماويات في العالم. ليس شرطا أن تنخفض الأسعار حتى يشتريها صغار المتداولين. قد يكون من يمتلك في هذه الأسهم صندوق الاستثمارات العامة والصناديق عموما الثلاثة القوية، كذلك صناديق البنوك والمستثمرين الكبار، فلا يريدون أن تتراجع الأسعار. دائما غالبا صغار المتداولين عندما يشاهدون قاع سابق من 2 أو 3 يتمنون أن تتراجع أسعار سابق إلى 76 وإلى 53، وهذا غير صحيح. شركات البتروكيماويات يعني هي عبارة عن سهم قيمته 100 ريال، كم يقابل هذا السهم بشركات البتروكيماويات العالمية الأمريكية؟ يعتبر من أرخصها. كذلك عندما تعطي 5 ريال نهاية العام فهي أفضل من الفوائد الربوية التي تدفعها بعض البنوك أو بعض الصكوك السندات. فهناك من يرى أن الربح 5 يعتبر مجزي سنويا مقارنة ببعض السندات التي لا تصرف إلا 2% 3% وعلى سنوات طويلة. فأشوف أن حتى وإن تراجعت سابك نلتزم بالتحليل الفني بالدعوم والمقاومات، ونلتزم بالتحليل المالي بناء على ربحية السهم، العائد على حقوق المساهمين، الربح التشغيلي، صافي الأرباح. يجب أن نأخذها بعين الاعتبار. بعض الناس يظن أنها لا بد أن تتراجع سابك وأن يشاهد قاعها التاريخي 33، ليس شرطا. شركة بتروكيماويات عالمية المستثمر فيها صناديق كبيرة، فهم لا يريدون أن يخسرون، بإمكانهم دعم الطلب حتى لا يتراجع السهم. تريد ب99 ريال، تريد 100 نبيعك، لكن أن يكسر دعوم معينة قبل طرح أرامكو يكون استعجلنا في الحكم على سابك. طيب كيف ترى إلى مستوى الطلب على البتروكيماويات عالميا يعني وانخفاضه يعني في الأشهر الماضية؟ أنا أتتبع التقارير خاصة البتروكيماوية، لا يزال هناك طلب ونمو في حدود 3% لأغلب المنتجات البتروكيماوية. عندنا ينساب منتجاتها عالمية، لدينا المتقدمة، لدينا سابك، لدينا سبكيم العالمية، والمجموعة السعودية تصدر حتى البنزين. فيه نمو، فيه طلب عالمي، لكن أحيانا قد يكون غير معلن حتى لا تتأثر المنتجات بارتفاعاتها، لأن بعض الدول قد تستقبل كميات هائلة من المواد البتروكيماويات ولا تريد الإعلان عن هذه الكميات خوفا من أن ترتفع الأسعار ولا يمكن اللحاق فيها. قد تخسر بعض شركاتهم ومصانعهم بسبب ارتفاع اللقيم عليهم وغيره. أسعار البتروكيماويات لا تزال جيدة، وإن شاء الله سوف يكون هناك نمو لأرباح الربع الثالث للشركات. نعم، نستأذنك فاصل قصير لقراءة إغلاق السوق.
اهلا وسهلا بكم اعزائي المشاهدين مره اخرى، ونرحب بضيفنا ايضا مره اخرى الاستاذ سالم الشويمان المحلل الفني في الاسواق الماليه. اهلا وسهلا بك من جديد. أهلا ومرحبا بكم وبالمشاهدين والمستمعين الكرام. كيف رايت اغلاق جلسه اليوم؟ لا يزال الإغلاق إيجابي، وهدف السوق إن شاء الله 7365، إلا أن هي عيب اليوم علينا السيولة مليار و749، وهذه تعتبر قليلة. نعم، الأدنى تقريبا من نصف عام. الأدنى كان مليار و630 قبل شهرين، اليوم مليار و700، فيعتبر ثاني قاع مسجل أعلى من القاع السابق. لعل وعسى إن شاء الله الأيام القادمة أن نتجاوز 2 مليار و300، 2 مليار و400، وصولا إلى 3 مليارات، لأنه مليار و630 هذا قاع للسيولة متحقق قبل شهرين بعد عيد الفطر المبارك. كان حققنا مليار و630، وكان منها الصعود اللي حققنا فيها القمة 7586. هذا يعتبر قاع ثاني للسيولة أعلى من القاع السابق. نتمنى أن لا نشاهد هذه القيعان. نعم، يعني في الفترة التي توقفت فيها السوق، أثناء إجازة عيد الأضحى المبارك، أعلنت فوتسي وهي شركة أخرى سبق وضعت السوق السعودي على قائمة المراقبة قبل 3 أعوام، أعلنت عن احتمال ترقية السوق السعودي إلى قائمة الأسواق الناشئة أو الثانوية في الاجتماع لها بعد 3 أسابيع. كيف تنظر إلى تأثير هذا الخبر؟ لدينا مؤشرين كلها الآن لمراقبة ومتابعة السوق السعودي. الأول مورغان ستانلي، الثاني الفوتسي. هذا الفوتسي من 2015 تم المراقبة والمتابعة للسوق السعودي. هدف المراقبة متابعة التوقعات المالية الأساسية لنمو الشركات، التدفقات النقدية، السيولة، الوزن سوف تؤخذ في عملية الحسبان. تم الإعلان أن يوم 29 سبتمبر احتمال أو توقع للترقية للدخول في الأسواق الناشئة، وسوف يكون له تأثير للوزن النسبي في حدود 3% على المؤشر. إن شاء الله عندما يتم الإعلان أنه فعلا تم طرحه، سوف إن شاء الله يحفز على دخول السيولة لسوقنا. سوف يكون لدينا محفزين: دخول سيولة الأجانب عند الإعلان لهذا المؤشر، الدخول الثاني عند طرح مورغان ستانلي. يعتبر خبر إيجابي داعم للسوق بعد عدة إصلاحات، منها الT+2 والهلل والمحاسبية العالمية. كل هذه لعل وعسى أن تحفز الأجنبي، لأن لدينا سوق ذو سيولة وذو ملاءة وذو ربحية لشركاته، ويهمنا الآن الوزن النسبي للشركات وللمؤشر. ألا تنظر أن هناك ربما تكون سلبية من ناحية ضعف السيولة الآن في السوق؟ هم الآن لابد أن يأخذون السيولة. ذكرنا ربحية وهي للشركات، قد يكون سيولة للشركات، ملاءة للشركات، الوزن النسبي. فقد يكون هذا الوزن المؤثر مع انخفاض الأرباح، انخفاض السيولة للمؤشر قد تمتد مثلا بدل ما هو ب 29 سبتمبر 2017 قد يكون في منتصف 2018، لكن هو عبارة عن خطوة جيدة، لأن هيئة سوق المال تريد بقدر ما تستطيع أن تجذب السيولة. وهناك مراقبين ومتابعين للسوق السعودي أنه يوجد شركات جيدة ومغرية وجاذبة للاستثمار، لذلك وضعه وطرحه حتى وإن تأخر ربع إلا أنه يعطينا أمل أن سوقنا يعتبر سوق أحد الأسواق الثانوية الناشئة النشطة في حالة دخول السيولة، الجاذبة للاستثمار في حالة التوزيع للأرباح. نعم. طيب، الآن مضى حوالي شهرين منذ أن أعلنت مورغان ستانلي عن وضع السوق السعودي على قائمة المراقبة. كيف تقيم أداء السوق خلال هذه الفترة؟ يعتبر وتفاعل مع هذا الخبر. عندما تم الإعلان شاهدنا سيولة 7 و8 مليارات آخر جلستين نهاية رمضان، فكان ذاك الوقت للإعلان الجيد.
وضع المؤشر تحت المراقبة والمتابعة من المورغان ستانلي شاهدنا السيولة الداخلة العالية التي ظهرت آخر جلستين أو آخر 3 جلسات تداول في نهاية رمضان. نتمنى أن الأيام القادمة لأنه سوف يكون هناك مراقبة ومتابعة لهذا المؤشر أن يتم عودة السيولة وحفز المستثمرين الكبار للشراء في أسهم قيادية لإظهار سيولة السوق والمؤشر وإظهار المؤشر، لعل وعسى أن يكون أحد المحفزات لعودة الأموال المهاجرة لهذا السوق. أتمنى أن يكون هناك لفتة من هيئة سوق المال، من الصناديق الاستثمارية الحكومية وغير الحكومية للدخول لعل وعسى لتنشيط السيولة وتحريكها، لأنها بهذا الشكل على الضعف احتمال والله أعلم يتم تمديده إلى الأرباع القادمة، لأن السيولة غير موجودة، لأنهم يبحثون عن ربحية وملاءة وسيولة ووزن. السيولة هذه تعتبر مشكلة. نعم، يعني في السابق كانت يعني أحد ميزات السوق السعودي يعني ضخامة حجم السيولة التي فيه، وأيضا اليوم معدلات التداول في السوق السعودي تراجعت كثيرا، أصبحنا نتحدث عن أقل من 3 مليارات أو حوالي 3 مليارات. هل هذا عامل أو مؤشر قد ينعكس سلبا على تقييم السوق؟ نعم، يعتبر عامل مهم، ويعتبر بهذا الشكل انخفاض السيولة يعتبر أحد المخاطرات في أسواق المال. يعتبر مخاطرة عندما أدخل سوق بلا سيولة وأضخ أموالي في سوق غير نشط، يعتبر أحد المخاطرات في الدخول بالأموال في أسواق المال، لأن الهدف من الأموال التدوير والربح، وليس دخول الأموال ومن ثم شراء كميات كبيرة، وعندما أريد الانسحاب والخروج لا أستطيع إلا للبيع بخسارة. صناديق بعض البنوك يصل رأس مالها إلى قيمة التداول اليومي 1,700,000,000 بعض الصناديق، وهذا يعتبر أحد المخاطرات للصناديق بالدخول في هذا السوق بسبب ضعف السيولة. لأن لو نأخذ الهدف لابد أن يكون لدينا هدف للاستثمار وزمن للاستثمار وعائد ومخاطرة، فمشكلة المخاطرة عندنا بالسيولة تعتبر مشكلة. نعم. طيب لو تحدثنا عن الأسواق النفطية وأيضا تأثيرها على الاقتصاد السعودي والسوق السعودي، يعني بالنسبة لأسعار النفط نراها تحقق جلستين خضراء، ووصل خام برنت إلى مستويات 45 دولار. في جلسة اليوم كيف ترى حركة أسعار النفط الحالية المتزامنة أيضا مع إعصار هارفي الذي لم يؤثر على حركة الأسعار بشكل أيضا كبير؟ اليوم لو نشاهد أسعار النفط الآن، النايمكس اقترب من 49 الآن. رقم 2 البرنت اقترب الآن من 54. هذه تعتبر جيدة. الإعصار اللي ضرب خليج المكسيك أثر على جميع المصافي. الآن هذه المصافي كان إنتاجها اليومي 2,260,000 برميل. هذه المصافي بعد هذا الإعصار توقفت جميعا. الآن هي بحاجة إلى مواد بترولية لتقوم هي بعملية التكرير، مما انعكس على سعر البترول السوقي وشاهدنا الارتفاع. فتعتبر جيدة لنا أنه الآن هناك شراء بترول بكميات كبيرة لمصافي خليج المكسيك بسبب الإعصار، وارتفع سعر البترول. كذلك تم الإعلان عن سحب 500,000 برميل من الاحتياطي الاستراتيجي الأمريكي للبنزين ووقود التدفئة، تم الإعلان عنه قبل أمس. هذا دعم أسعار النفط. كذلك يوجد مشاكل سياسية بين الكوريتين والصين والاتحاد والولايات المتحدة بسبب التجارب الصاروخية، فهذا يجب أن لا نغفله. اقتراب فصل الشتاء، فهذا داعم لأسعار النفط أن تتماسك. اجتماع الأوبك وتصريح ألكسندر نوفاك الروسي قال هناك اتفاق
مع المملكة أن يستمر التخفيض إلى مارس 2018. ولكن لم نرى يعني لم نرى انعكاسات واضحة يعني على السوق ليس شرطا يعني. أحيانا عندما يتم الانعكاسات أن الارتفاعات الهائلة قد يكون الأرقام الصحيحة غير معلنة حتى لا تنطلق الأسعار ومن ثم يصعب اللحاق فيها. أحيانا التقارير قد تكون فيها نوع من الحذر للاقتصاد العالمي، لكن ما نشاهده من اجتماعات ومن حوادث تفرض علينا أن نقول أن أسعار النفط لا تزال جيدة وتعتبر جيدة واحتمال تحقق أرقام جيدة. الإعصار ضرب مصافي نفط، المصافي هذه تنتج مواد بدل ما يتم استيرادها تكون منتجة لديهم. الآن هم يستوردون ويأخذون من الاحتياطي. من الطبيعي أن ترتفع أسعار البتروكيماويات، أسعار البنزين، أسعار البترول، طبيعي جدا. نعم. طيب هل سوف نرى ارتفاعات أكثر من الدولار في جلسة اليوم والجلسات المقبلة؟ وكيف ترى أداء أسواق النفط يعني فنيا؟ فنيا أسواق النفط لا تزال بالنسبة للبرنت في مسار صاعد وهدفه 55، اقتربنا منه. بالنسبة للنايمكس لا يزال في مساره الصاعد وهدفه 52. في حالة تجاوزهم وصعودهم المتوقع أن تدخل هي في عملية تصحيح وعملية جني أرباح مقصودة. كذلك سوف يتم والله أعلم الضغط من دول منتجة داخل الأوبك بالبيع حتى لا تعمل منصات النفط الأمريكية والبترول الصخري. يؤخذ في الحسبان دائما، تأخذ العرض والطلب تأخذها دول الأوبك والمنتجين من الخارج مثل روسيا. يهمهم استقرار الأسعار ما بين 45 للنايمكس وال55 للبرنت، أن يكون سقف الإنتاج أو السعر بين هذين الرقمين لهذين. ما هو السعر العادل للأسواق؟ السعر العادل أن لا يتم كسر $55. نعم. بالنسبة للنايمكس والبرنت يعتبر 55 سعر عادل حتى لا تعمل المنصات، لأنه يوم الأربعاء بالليل دائما أو الخميس أحيانا تفاجئنا البيكر هيوز بإعلان عن عدد المنصات. كذلك تخرج تقارير البترولوجيستيك عن عدد المنصات، عن البترول في المتواجد في الأسواق العالمية، كميات، هل هناك إغراق بعض الدول، إنتاج بعض الدول. فلا بد أن نراقب ونتابع التقارير حتى تعطينا نظرة مستقبلية مهمة جدا. بهذا الشكل أسعار البترول تعتبر جيدة، واحتمال والله أعلم إذا استمرت في هذا المنوال المحافظة عليه أن يكون هناك بنى تحتية متوقع خلال 2018 في إعلان الميزانية والله أعلم. نعم. طيب هناك تصريحات لوزير الطاقة الروسي مثل ما تحدث يعني بأنه ناقش تمديد تثبيت نعم. إنتاج النفط مع السعودية إذا دعت الحاجة. هل تحتاج أسعار النفط إلى تمديد لهذه الاتفاقية، وخصوصا أنه لم يأتي بالمطلوب يعني خلال الفترة الماضية؟ لا بد أن يتم الحديث أقل القليل كتصريح أسبوعي، لأن البترول هناك طلب وهناك عرض وهناك أحداث سياسية تتجدد. قبل شهر ما كنا نسمع عن هناك أزمة وإطلاق صواريخ وتجارب، الآن سمعنا حتى مناوشات حتى في الكلام. لا بد أن يؤخذ هذا بعين الاعتبار. الذهب، البترول، الدولار، لا بد أن نراقب ونتابع. لاحظ مع ارتفاع النفط ارتفع حتى الذهب. الأوبك قالت سوف يبقى أو سوف يتم التخفيض. كل هذا للضغط على الأسعار، لأنهم مستفيدين من في هذا الوقت من أزمة سياسية حتى ولو لم يحصل فيها شيء، للضغط على المستهلكين ومن ثم ارتفاع الأسعار ليستفيدوا. يعتبر ذكاء حتى التصاريح أن التمديد والتخفيض
يعتبر أحد الأدوات لاستقرار واستمرار أسعار النفط بالتماسك. لو لم تكن هناك تصاريح لا شاهدنا العشوائية، هناك من يغرق السوق وهناك من يأخذ من المخزون. طب ما الحلول البديلة في هذا السياق؟ لا، الاجتماعات والتصريحات والتطمينات هذه هي الأفضل، لأنها تعتبر أدوات لتماسك أسعار النفط، والمؤشرات موجودة. هناك مشكلة سياسية عالمية، هناك مشاكل اقتصادية، فلا بد من التصريح والتلميح بالبقاء أو التخفيض أو الضخ حتى نتماشى مع العالم. نعم. في الختام مالنا نشكر أستاذ سالم الشويمان المحلل الفني في الأسواق المالية، شكرا جزيلا لك على الحضور. شاكرا لكم والمستمعين والمشاهدين الكرام، السلام عليكم.